On est un groupe. صح l'absence تاع يوسف تاثر فينا, c'est normal, c'est notre meilleur joueur في l'équipe, c'est le buteur, c'est le passeur décisif, mais انا je pense que انا نخمو beaucoup plus comme un groupe. يوسف bien sûr c'est خونا ومعنا في ال groupe, mais دوكا لازم نتادابتيو puisque ما راحش يكون هنا بالي الشهر ولا ما بالي شحال. ان شاء الله يكونوا top في المنتخب, mais لازم نكونوا un groupe, نبقاو solidaires. وانا je pense que الماتش هذا كان في يدينا حنايا, mais on a mal géré شويه مع الاخر, normal. ما كاش, انا je pense que ما كاش la panique عندنا. 12 جوله مازال, خسر الفريق مره واحده وتعادل مرتين هايدي مصاب. انا نشوف انا الاولين, انا نشوف que لازم نعرفوا نجيريو هاد la période هادي. هذا هو الفوز, ما نقدروش نكملوا كاع هذيك لي, ما نقدروش نديروا les matchs victoires. الحمد لله, on va ان شاء الله on va travailler في la semaine ان شاء الله باش نزيدو نخدموا. انا ماناش راضيين بالنتيجه هذه, mais هذا هو ال foot, غلطنا خلصنا, mais الحمد لله مازال العام طويل ان شاء الله, مازال ال championnat طويله, ان شاء الله نريكتيفيو في القادم ان شاء الله. هذا هنا لازم تبان شخصيه الفريق, الشخصيه تاع الفريق اللي حاب يلعب ينافس على البطوله هنا لازم تبان. انا نشوف que صح ماشي ما كانش لازم علينا نديرو match nul, puisque c'est un match شويه فيه دراما, فيه dramatique شويه, à dernière minute نونكيسيو هكاك, هذه اللي توجع بزاف. بالك كون كنا خاسرين وغاليزينا ما توجعش كيما كان السيناريو تاع الماتش. هو juste السيناريو تاع الماتش اللي يوجع شويه. هذا هو ال foot كيما قلت لك, لازم نبقاو solides, لازم نكونوا خاوه, surtout حنا بيناتنا كامل الفريق ال groupe تاعنا. وان شاء الله في قادم المواعيد ان شاء الله نعاودوا نريكتيفيو الصراحه باذن الله ان شاء الله. تابعوا تغطية خاصة لكأس إفريقيا عبر حسابات المرمى سبور.